J'espère تكونوا مزيانين وبصحه جيده. Alors هذا هو اول فيديو غادي يكون عندنا من الدورة التكوينيه المجانية لتحضير مباراة تعليم تخصص التربية البدنية والرياضيه. Alors كنطلب منكم قبل ما تكملوا la vidéo ديروا abonner في هاد la chaîne هادي، تبعونا على مواقع التواصل الاجتماعي باش يوصلكم الجديد. بالنسبة للدرس ديالنا اليوم يكون حول كرة اليد، ولكن قبل غنشرح لكم واحد المجموعة من المصطلحات باش الناس اللي ما عارفينش، الناس اللي كانوا دايرين des domaines الاخرين وبغاو يولوا اساتذة التربية البدنية والرياضيه يعرفوا هاد les termes ديال l'EPS. وبالنسبة للناس اللي ENS ولا I2S يكونوا déjà عارفين هادشي. Alors بالنسبة لل handball، alors غدوا البال كنقولوا handball ماشي handball. هي واحد الرياضة جماعيه، بالفرنسي كنقولوا ليها sport collectif. رياضة جماعية هي sport collectif. Alors هاد sport collectif هي من كيلعبوا واحد الفريقان ضد بعضياتهم، كيكون عندنا deux équipes. Alors الرياضة ال handball هي واحد الرياضة جماعيه، ولكن الرياضات الجماعية عندنا فيهم des classifications. Alors عندنا ال hand، basket، foot، هما des sports collectifs، ولا حتى ال volley و rugby sport collectif. ولكن بالنسبة لل hand و basket و foot هما sport collectif de contact et de marquage et démarquage، يعني هما واحد sport de contact، marquage، démarquage. خاصكم تعرفوا هاد marquage démarquage حيت تحتاجوهم بزاف، و des termes خاصكم تكونوا عارفينهم. Alors بالنسبة لل marquage هي بالعربية الحراسة اللاصقه، يعني ملي كيكون واحد عنده كره وكيبغي يعطي كره لصاحبو، كيجي واحد مدافع كيدير صاحب هذاك اللي عنده ال porteur de balle كيدير ليه ال marquage، يعني ما كيخليش انه يستسلم كره. هذا هي ال marquage، يعني كيدير ليه حراسة لاصقه، ما كيخليش انه هذاك le jeu offensif يكون. بالنسبة لل démarquage هو العكس، هو من كيكون واحد عنده كره كيبغي يعطي لصاحبو وصاحبو عليه الحراسة اللاصقه، يعني كيكون داين عليه ال marquage، هو خصو يدير démarquage باش انه يستسلم la balle. يعني خصكم تبقاو عاقلين على هاد les termes هادو اللي قلنا. بالنسبة les termes خاصكم تكونوا عارفين ملي كنقولوا EPS يعني éducation physique sportive، بالعربية التربية البدنية والرياضيه. ملي كنقولوا APS هي activité physique sportive، هو واحد النشاط بدني ورياضي. يعني بالنسبة للناس اللي ما عندهمش مع الفرونسي، alors غنبقى نقول لكم هاد les termes هادو باش ان شاء الله حتى نتوما يكون عندكم حظوظ وتقبلوا. بالنسبة عندنا ال volley، ال volley كنقولوا هي sport interpénétré ou de renvoi، ولكن المصطلح اللي كنستعملوه بزاف هو sport de renvoi، sport collectif de renvoi. بالنسبة عندنا روغبي واحد sport de lutte، de gain d'espace، ولا sport de combat هو اللي كنستعملو بزاف على rugby. Alors نمشيو للدرس ديالنا اللي هو ال handball. غنبداو ب les mesures ديال ال terrain. بالنسبة les mesures ديال ال terrain عندنا هنا 40 متر على 20 متر، 40 في الطول و 20 في العرض. Les zones عندنا deux zones، zone ديال 6 متر و zone 9 متر. بالنسبة zone changement كتكون في نص، بعيدة على la ligne médiane، يعني بعيدة على الخط ديال النص ديال ال terrain ب 4.5 متر، سواء من نص ال terrain اللي من هنا ولا اللي من لهيه. بالنسبة la cible كيكون فيها في الطول 2 متر، في العرض كيكون فيها 3 متر. ال nombre des joueurs كيكون 7 ضد 7. L'équipe كيكون فيها 14 joueurs، ولكن اللي كتدخل ال terrain 7 بال gardien، يعني ال gardien و6 ديال les joueurs. Alors هادشي اللي كنعطيكم غير التلخيص وداكشي اللي كيكون في الكتاب، يعني ما كنعطيكمش شي حاجة اللي غير زايدة. بالنسبة هاد le ballon parfois كيعطيوه، بالنسبة عقل بعدا في ال foot عطاو هاد les mesures ديال البالون. هذا هو ال terrain اللي قلت لكم. هاد la zone هادي هي 6 متر، هاد la zone هادي ديال 9 متر ولا lancer franc، وهادي كيتسمى le jet de 7 متر ولا بينالتي، كيتلعب من هنا كيكون بعيد ب 7 متر على la cible. بالنسبة لل gain de la rencontre، alors ال match ديال ال handball كيفاش انه كيتربح. Alors هو normalement كيلعبوا 60 دقيقة مقسمة على جوج اشواط، كل mi-temps كتكون فيها 30 دقيقة واستراحه ديال ربع ساعة. ولكن الا كان خصنا ضروري واحد compétition، خصنا ضروري واحد يكون رابح كيتسمى ال vainqueur. كيلعبوا. Prolongation ديال، يعني prolongation بالعربية هما الاشواط الاضافيه. كنلعبوا جوج ديال الاشواط الاضافيه، كل شوط فيه 5 دقائق. الا بقاو دايرين التعادل كيزيدوا عاوتاني جوج ديال الاشواط الاضافيه، كل شوط فيه 5 دقائق. الا بقاو تعادل كيدوزو les tirs de but، كيكونوا خمسة ديال les tirs de but. الا بقاو تعادل كيزيدوا عاوتاني penalty penalty ولا le jeu 7 متر حتى كيكون عندنا vainqueur. كندوي بزاف باش ان ما نطولش عليكم ويجي الفيديو ما يجيش طويل. Alors ضروري تكونوا دابا بقاو غاديين معايا بفيديو بفيديو. Une fois ندير فيديو يكون عندكم واحد الكتاب وكتبوا هادشي اللي كنعطيكم. ما كنعطيكم غير تلخيص، ما كنعطيكمش، كاين بزاف ما يتعرف، ولكن انا كنعطيكم غير تلخيص. بالنسبة les buts، من اي بلاصة باكيتي كيتسمى but، point وحده، ماشي فحال ال basket ولا شي رياضات اخرين. عندنا basket كيكون بلاصة ديال point ولا deux points، كاينه بلاصة 3 points. بالنسبة لل handball كيكون كلشي من اي بلاصة ماركيتي نقطة واحده. L'engagement كيكون من نص ديال ال terrain، كيكون على حساب tirage au sort، يعني كيكون كيدير l'arbitre كيدير لهم قرعه، واللي جات في قرعه هو اللي كيبدا الماتش من وسط ال terrain. L'engagement يعني كنقولوا من انطلاقة المباراه. La remise après touche، ملي كتخرج كره من touche كيجي اللاعب كيورك على la ligne برجليه ديال ال touche وكيلعب كره بيدو. بالنسبة les changements، بالنسبة لهذا السؤال حتى هو كيعطيوه، le nombre de changements عندنا في ال handball nombre libre، يعني illimité، يعني بدلت 70,000 changements ماشي مشكل، فاهمين؟ يعني le nombre est libre ديال les changements، ماشي فحال الكره عندنا خمسة ديال التبديلات في ثلاثة ديال الدفوعات. لا، ال handball عندنا nombre libre. خاص وما كيحتاجش ni انك تقول l'arbitre ولا لانه يوقف le jeu، خاص غير يخرج اللاعب totalement من ال terrain ويدخل اللاعب الاخر. بالنسبة عندنا هنا les sanctions. Alors بالنسبة les sanctions عندنا اول حاجة هما العقوبات اللي كاينين. عندنا carte jaune، عندنا carte jaune كنعطيها l'arbitre ملي كتكون واحد faute اللي légère، يعني كنقولوا faute خفيفة عاديه، كيكون فيها carte jaune. اللاعب الا خدا ثلاثة ديال les cartes jaunes، يعني دار ثلاثة ديال les fautes légères، ثلاثة ديال دوك الاخطاء اللي هما كيكونوا normal، كياخد كتسمى exclusion، كيخرج جوج ديال les minutes، فاهمين؟ Alors هاد اللاعب هذاك نيت الا عاوتاني دار ثلاثة ديال les exclusions كتكون عنده disqualification، كياخد carte rouge وكدوز 2 minutes و عاد كيدخل اللاعب الاخر. ال disqualification فيها بزاف، كاينه disqualification avec rapport، كيكون فيها carte rouge وكتكون فيها carte bleue، واحد الورقة الزرقاء بانه هاد اللاعب يدير les rapports و صافي. من بعد كيتبدل بواحد عاوتاني، كدوز 2 دقائق وكيتبدل بواحد الاخر. بالنسبة عندنا jeu passif. شنو هو jeu passif؟ Jeu passif داو الناس في ال règlement ديال ال hand باش انه ماشي فرقه تبقى تدور كره مع بعضياتها وما تشيريش، فاهمين؟ يعني كاين حتى في ال basket، كاين مجموعة د الرياضات. يعني jeu passif هو انه من شي فرقه كتبقى تعطل انها باش تيري على l'équipe الاخرى، هذاك هو jeu passif. يعني كيدا باش انها تكون ديك اللعبة مؤطره، وان فرقه خص دير واحد le nombre ديال les passes و تيري، ماشي تبقى تفرق مع بعضياتها، هذا هو jeu passif. Marché، كيكون marché عندنا فيه جوج ديال الحالات. عندنا اما 3 secondes، يعني ما خاصش اللاعب انه يبقى شاد الكره 3 ديال les secondes هو ما كيدير والو، ما كيدريبلي، ما يباكي، ما يعطي passe، ولا انه يشد la balle ويبقى غادي بها اكثر من ثلاثة الخطوات بلا ما يطلقها ولا يدريبلي ولا يدير شي حاجه. يعني هذا هو marché، ما عندوش الحق انه يدير اكثر من ثلاثة الخطوات بلا ما يدريبلي la balle، وما عندوش الحق انه يبقى شاد 3 secondes la balle هو ما كيدير والو. بالنسبة لل doublé هي انه ال joueur انه يمشي يدريبلي ويوقف وعاد يمشي يدريبلي، هذه هي doublé. بالنسبة للبينالتي هي كما قلت لكم كيكون من هنايا، كيكون بعيدة ب 7 متر وكيتم بينالتي هي ولا le jeu de 7 mètres. Alors بالنسبة لهاد la vidéo هادي عطيتكم ما قل ودل تلخيص ديال handball، يعني غير في الفيديو جات 10 دقائق حيتاش كنشرح، اما هو في الكتابة ومن تفهموا راه تلخيص جد بسيط. ما تلقاوش حتى شي بلاصه، وعطيتكم داكشي اللي كيتحط في المباراة ديال الكتابي. شي حاجة اللي ما كتحطش راني ما كنهضرش فيها، وما عندكم ما ديروا بها، حيت نتوما الهدف ديالكم دابا هو انكم تنجحوا في المباراه، ماشي انكم يكونوا بزاف عندكم des informations. نجحوا وان شاء الله من بعد بشوية بشوية كتكتسبوا معلومات جديدة وكتطوروا راسكم في هذا الميدان هذا. بالنسبة هذا الفيديو هو اول فيديو اللي يكون عندنا من الدورة التكوينيه مجانية لمباراة التعليم تخصص التربية البدنيه. ما تنساوش انكم الى عجبكم فيديو تخليو commentaire باش نكملوا، وتبارطاجيو مع صحابكم، وتتابعونا عبر مواقع التواصل الاجتماعي. انا نخلي لكم في ال description انستغرام ولا فيسبوك ولا تيك توك باش ديما يوصلكم الجديد. ونقول لكم الله يعاونكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.